الحشد. يا مكان. هاي الفريق الاعلامي. شرف. كل الاعلامي. طبعا الف تحية لكل كوادرنا اللي موجودين في الحشد الشعبي الاعلامي والحربي والمراسلين الحربيين اللي حقيقة ساهموا في انتصارات جيشنا العراقي من الجيش والشرطة والحشد الشعبي وجهاز مكافحة. الف رحمه على روح شهدائنا الابرار اللي رفعوا مصر وخلى العراقيين ان شاء الله يزهون ومرفوعين الراس في كل بلدان العالم، ليس فقط في العراق، احنا انتصرنا على كل العالم، والعراق هو سيد الكرة الأرضية لأنه الحمد لله سيطر على كل هاي الأمور. يا ربي الله يحفظ كل كوادرنا وناسنا الطيبين من الفنيين والحربيين والمراسلين في الحشد الشعبي والإعلاميين من أخوكم ماجد ياسين، التألق والإبداع والنجاح إن شاء الله وطولة العمر إن شاء الله. أحسنت.